Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Maintenant, on va entamer la dernière partie le deuxième chapitre. Le troisième phénomène, les pluies acides, et finir par le phénomène global qui impacte ou bien qui produit des effets. On peut les considérer comme des dégâts dans l'environnement, l'eutrophisation, accompagné de l'exiviel déjà entamé dans les vidéos précédentes. D'accord? On commence. أول حاجة غندوي عليها هي هذا الفينومين اللي هو ديال لي بلوي اسيد. اسيد ما فيهاش شي حاجه كبيره بزاف، غير خاصكم تعقلوا غير على لي غاز ريسبونسابل في لونشينمون ديال هذا الفينومين. اول حاجه هاد لي بلوي اسيد لو بي اش ديالهم، يعني لي بلوي دون فاسون جينيرال، لو بي اش ديالهم il varie entre quoi entre 5 jusqu'à 6 صافي، يعني كيمشي للنوتر قريب يوصل ل 7. داكوغ. ولكن ملي كنقول لك بلوي اسيد ça veut dire ان لو بي اش sera H inférieur à 5، يعني صغر من 5. سي كلير؟ قل من 5، عقلوا عليها. نجيو شنو مازال. هذا لو بلوي اسيد. شنو هما لي زاجون ريسبونسابل في لا سانتيز ou bien la formation ديال هاد لي بلوي اسيد؟ Il y en a deux sortes de gaz اللي هما SO2، ça veut dire le dioxyde de soufre، اي كاين واحد لو غاز الثاني اللي هو NOx كنسميوه لو مونوكسيد دازوت. وهادو هما لي دو غاز ريسبونسابل. باش انا كتبت لكم اكس وقلت لكم مونوكسيد راه نقدر نكتب لكم غير واحد ولا ديوكسيد تا هما بجوجهم صحاح. دونك هادو هما لي دو غاز ريسبونسابل في لا فورماسيون ديال هاد لي سورت ديال لي بلوي. شنو هي الانتراكسيون ديالهم؟ كي انتراجيو افيك اش دوزو، ملي كيتفيزيوناو مع اش دوزو اش كيعطيونا كوم كونسيكونس؟ كيعطينا واحد الحاجه كتسمى H2SO4 او بيان كيعطيونا HNO3 موان، وهادو كيساهموا في لا فورماسيون ديال لي بلوي اسيد. هذا سو كي كونسير لي بلوي اسيد. عقلوا لي غير على هاد الجوج، الله يجعل البركه، هادو راه انديس باش تجاوب على بزاف التمارين. دابا غنجيو لواحد الفينومين كيتسمى لوتروفيزاسيون. وهذا واحد الفينومين كي موناس اش لونفيرونمون، كي موناس لونفيرونمون. عقلوا عليه مزيان. سير على الله. اول حاجه غنديروها هي نشرحوه نفهموا كيف داير لوتروفيزاسيون. كحال كتكونوا كتمشيو في واحد لو ميليو بحال نعتبروه ماشي لو ديزير، نعتبروه ناتوريل عادي، كتبان لكم واحد البركه ديال الماء وكتبان لكم فيها لا فيردور خضره كامله. واش تقدر تمشي مثلا تغسل فيه يديك ولا شي حاجه؟ لا، تتخاف. علاش؟ كتقول راه بولوي، راه مسخه، غير ما كتبان لينا غير لا فيردور. واخا عارفين بان لي فيجيتو سون فير وشي حاجه ناتوريل وشي حاجه نقدروا نعتبروها ستيريل بلوز او موان، سا ديبون على لو ميليو، ولكن كتشوف هذيك لا فيردور فلو كتقول راه بولوي. علاش؟ شوفوا معايا لونشينمون ديال هذا الفينومين. في الاول كيكون عندي واحد كوردو عادي بخير، لي بواسون فيف ترونكيلمون. هادو لي اون فير كنسميوهم كنسميوهم دي زالغ. داكوغ. حنا عارفين بان الكاركتيرستيك ديال لي فيجيتو اش كيديروا واحد الفينومين كيتسمى لا فوتوسينتيز. لوسكو جو دي فوتوسينتيز كاينه واحد ليكسبليكاسيون لادسو. شنو هي؟ ان هاد لي زالغ il absorbe le CO2 provenant de l'extérieur et aussi rejeté par les poissons et rejette l'oxygène. يعني هاد لو غيولي اوكسيجيني، يعني فيه الاكسجين. داكوغ، غيولي اوكسيجيني مزيان. يعني هاد لي زالغ عندهم واحد لو رول تري امبورطون في لا في ديال لي سبيس اللي كاينين في الميليو مارين، يعني لي سبيس مارين. مزيان. علاش؟ حيت كيعطيوهم الاكسجين وكياخذوا هما سي او 2. مزيان. كينقصوا لنا من سي او 2 كيعطيونا الاكسجين. مزيان. كون فو فوي هادشي اللي رسمت لكم اون روج، اشنا هو؟ هادي واحد لا تيغ واقعه فيها واحد لاكتيفيتي اغريكول. مزيان. وقع فيها واحد لاكتيفيتي اغريكول. لوسكو جو دي اكتيفيتي اغريكول يعني غنديرو لاغريكولتور وغندير نقلبوا على لي برودوي اللي غيعاونونا باش يكون عندي واحد المحصول بيكون مزيان، واحد الروندمون يكون بلوز او موان امبورطون. مزيان.
هادوك لي زونغري اللي غنستعملوهم بارفوا كيكون واحد ليكسي فيهم، يعني كنديباسيو لا ليميت. يعني اش كيوقع، هذاك لي زونغري او بيان لي ريست دي زونغري كيوليو ديبلاساو في هاد الكور دو، كيتلاحوا. هادوك لي زونغري دو كوا سو كونستيتيو، ils sont constitués des éléments minéraux اللي هما باغ اكزومبل الفوسفور اللي دوينا عليه في اللايف، ماشي في اللايف، في لا فيديو بريسيدونت، ان عنده واحد لو رول فاش في لا بوليسيون، كيساهم في لا بوليسيون ملي كيكسيدا كيولي كثير، اي لو لازوت او بيان لو نيترات. هادو كيكونوا بزاف لي زونغري. صافي مزيان. دابا نجي واش كيوقع. دابا شكون اللي غيبغي هاد لي زيليمون مينيرو؟ غيبغيوهم لي زالغ اللي كاينين في يعني قرابين لا سيرفاس. كاش كتوقع ليهم هنايا؟ كتوقع ليهم لا بروليفيراسيون، يعني كتوقع ليهم لا مولتيبليكاسيون، multiplication des algues présentées à la surface. يعني هادوك اللي كاينين في لا سيرفاس كيبداو تبروليفيراو، كيبداو يتجبدوا باش ياخذوا لي زيليمون مينيرو باش يديروا حتى هما الفوتوسينتيز. ولكن الاكسجين اللي غيليبريو راه غيليبريو برا، غيبقاو يتكاثروا بزاف حتى غيغوكوفيرو هاد لا بارتي سوبرفيسيال ديالو، غيغطيوها بلا فيردور، وحتى هما راه غيموتوا مع الوقت حيت راه غيكبروا بزاف. من غيضرقوا ليا دابا مثلا هاد لا بارتي سوبرفيسيال كيفاش لي غيون لومينو غيتبينيتريو، حيت حنا عارفين بان الفوتوسينتيز ضروري خاص تكون لا لوميير. يعني هنايا لا لوميير راه كاينه وكتدخل وكتوصل لهادو، عاد باش كيديروا فوتوسينتيز. هنايا كيفاش لا لوميير غتوصل هنايا وغترجع، غتضرب هنا وغترجع. دونك دابا هادو اللي غيكونوا لتحت اش غيوليو يديروا؟ غيديروا الريسبيراسيون، غيوليو روجوتيو لو سي او 2، يعني لو غيولي ديزوكسيجيني، ما يبقاش فيه الاكسجين. صافي، ها هو المشكل الاول. ثاني حاجه هادو مع الوقت غيموتوا، يعني غيولي لو ميليو هنايا بولوي، لا فيردور ديال هادو غتاكوميلي الفوق، لي بواسون تا هما غيتاكوميليو الفوق، واي حاجه كتجيب معاها الوسخ كترتب عليها لاكوميلاسيون دو كوا دي باكتيري، يعني لا باكتيري غيتستوكاو هنايا. داكشي علاش كتولي عندي داك الكوردو كيولي بولوي. وهذا هو الفينومين ديال لوتروفيزاسيون. لاجون ريسبونسابل ولا الفاكتور ريسبونسابل هادشي كامل هما هادو، يعني لاكتيفيتي اغريكول، يعني لاكتيفيتي انتروبيك، يعني لاكتيفيتي هيومان. والاخر لاكتيفيتي هيومان هي كتساهم في هادشي كامل. دونك دابا غنعطيو واحد لا ديفينيسيون بالنسبه لهاد الفينومين. L'eutrophisation, c'est un phénomène qui provoque, on va étaler la définition, qui provoque la multiplication des végétaux ou bien des algues marins dû à l'activité agricole. يعني ايش؟ présence du phosphore et quoi? Et d'azote dans l'eau. صافي، ها هي الملتيبليكاسيون. ها ما تملتيبليو شنو هو؟ ce qui va provoquer ou bien induire l'absence de photosynthèse chez les algues du fond. Conséquence, diminution de la concentration d'oxygène. Conséquence, la mort de la faune et la flore marine. هاي الديفينيسيون. دونك كلشي هادشي ساهم فيه غير l'activité agricole ou l'accumulation ديال لي بكتيريا بيان سور. سي كلير. حنا دابا سالينا لا دوزيام بارتي بالنسبه لي ميليو بوليون، دوينا على لي فينومين ودوينا على l'eutrophisation qui fait partie des impacts négatifs sur l'environnement avec l'exivia
et هادو اللي جبدناهم l'effet de serre, le trou d'ozone et les pluies acides. Merci pour votre attention. باقي لنا les pluies nucléaires ou bien قلت لكم les pluies, باقي لنا l'énergie nucléaire et aussi la qualité d'eau. On va les entamer les vidéos prochaines inchallah باش نساليو la pollution et on va commencer la géologie inchallah. Merci pour votre attention, à la prochaine.